السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم أحبابي متابعين قناة مصدق رسم في درس جديد وحلقة جديدة كالعادة دائما مع المناظر الطبيعية. اليوم إن شاء الله أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية بالفرشاة وألوان الأكريليك. في البداية كنخطط المنظر الطبيعي ديالي. المنظر الطبيعي غادي نحاول ندير ليه خلاصة باش نفهموا الموضوع ديالنا. في البداية كيف ما شفتوا كنرسم بيوت غتكون في قمة الجبل، والجبال غتكون متوازية في بحيرة كبيرة وجبل على الخلفية. كنرسم بيوت ومنازل على قمة جبل أو جبال. لاحظوا في شكل صخور، جبال مختلفة، لذلك كان العنوان أفضل فكرة لرسم الجبال، لأن الأفكار تختلف على حساب المنظر وعلى حساب تركيبة المنظر الطبيعي. المناظر الطبيعية كذلك تختلف من منظر إلى منظر، لذلك العناوين تختلف في هذا الموضوع. ولاحظوا عملية تخطيط هاد الجبال على الجهة اليسرى كنبدا باش ندير تركيبة ديال الجبال متماسكة. لاحظوا الشكل ديالها كأنها صخور ولكنها جبال طينية. كندير البيوت الفوق ثم لتحت الجبال. وكيف ما كتلاحظوا التخطيط وعملية التخطيط راها سهلة. كنجيب الخطوط ديال الأبعاد ديالي تقريبا متوازية، غدا بخط واحد بدون تداخلات. كما ترون الجبال تحت، شوفوا الشكل ديال الجبال من حيث الأبعاد، شوفوا نقط تلاقي هاد الجبال وخطوط العرض مع خطوط الطول كيفاش دايره. ندير خط ديال الأفق اللي غنبني عليه أبعاد الجبال الأخرى اللي غتكون على أقصى اليمين. وشوفوا كيفاش كنهود هاد الخط المنعرج اللي غيعطيني الشكل ديال الجبال اللي غتكون في مقدمة الصورة. كيف ما كتشوفوا تماما عملية سهلة، أظن بأنها سهلة بإمكان الجميع يقوم بهذه العملية ديال التخطيط. ثم كندير بعض تحديدات باش نقسم العمل ديالي إلى أجزاء. ولاحظوا الجبال كيفاش كنحاول نحددها بالتخطيط باش يبان لي في اللوان وكيفاش نوزع اللون. والتوزيع ديال الألوان هنا في المنظر الطبيعي ضروري نحددو حتى بالأبعاد باش نعرفوا بالضبط إمتى نغيروا اللون وشنو نديروا في طريقة تغيير اللون. اللون الأصفر، اللون الأصفر هنا غنحاول ندير ليه طبقات، نضيف ليه أحيانا شيء من البرتقالي خفيف. لاحظوا المساحة اللي عطاني اللون الأصفر وفين درت اللون الأصفر. لاحظوا والشكل اللي غادي ياخد اللون الأصفر في السماء. الفوق غادي نضيف ليه اللون التيركواز، يعني الأخضر والأزرق والأبيض، ونعاود نعطيه الأبيض باش نخففو ندمجو مع الأصفر. تلوين بفرشاة الأنجولو. البرتقالي هنا لتحت غيشد عليه مباشرة على الحدود ديال اللون الأصفر باش يكون ليا نوع من الرفلي والانعكاس. على الجهة اليسرى غادي ندير لون بنفسجي كيف ما كتشوفوا، نحاول نعطيه واحد المساحة حتى هو وندخلو ندمجو في اللون الأصفر. ودائما هاد العملية ديال التلوين بفرشاة الأنجولو. غندير سحب طويلة نحاول نحدد لها مساحة كذلك على ظهر اللون الأصفر. وشوفوا التداخلات اللونية من كي يندمج لون مع لون كيفاش كيعطي. لذلك مني غادي ندخل اللون البنفسجي في الأصفر غيعطيني واحد التركيبة لونية. نحاول من بعد نبني عليها ألوان أخرى باش يبقى يبان اللون البنفسجي. غنكمل على اللون البرتقالي تحت البنفسجي مع الأصفر. لاحظوا دائما التغيير ديال اللون. لتحت غنضيف على البنفسجي الأزرق. شوفوا الدرجة ديال اللون كيفاش تغيرت، لأن دائما كما أقول وقلت سابقا بأن الألوان في أي حركة ديال اللون كيكون انعكاس ضوئي وكتكون تغييرات لونية. لذلك نحاول نفهم هذه المسألة. لاحظوا هنا غادي نضيف اللون الأبيض لتحت
على اللون الأزرق والبنفسجي باش ندير انعكاس مرة أخرى على مستوى خط الأفق. لاحظوا اللون الأبيض غادي نحاول نقويه لتحت، نضيفه ونعاود نكرر اللون الأبيض باش يعطيني هنا روفلي وانعكاس ضوئي غيكون تحت مباشرة، هو اللي غيعطيني ما تبقى من الألوان لتحت. وفي حقيقة الأمر كان عليا ندير اللون ديال السماء ثم نوزع لون البحيرة، ولكن في هذا الفيديو ما غاديش ندير الطريقة، لأن العمل هنا في التركيبة ديال الجبال والبيوت عمل شيئا ما فيه مشقة، لذلك غنسبق هاد البيوت والجبال في التلوين عاد باش غنوزع لون البحيرة. ولاحظوا كيف ما قلت غادي نوزع مرة أخرى اللون البنفسجي، نعطيه مساحة في لون السباء بفرشاة المروحة وندخل ليه حتى اللون اللي درت لتحت في الأزرق والبنفسجي. ولاحظوا العملية ديال بناء هاد السحب، نحاول نعطيها مساحة ونحدد لها الموتيف ديالها باش تبان جميلة وتحدد لي المنظر وتزين لي المنظر وتشكله بطريقة احترافية. كيف ما كتشوفوا نحاول نعمق هاد السحب، نضيف اللون البرتقالي تحت السحب البنفسجية وندخلها شيئا ما، ندخل اللون البرتقالي شيئا ما في البنفسجي، والعمل دائما بفرشاة المروحة كيف ما كتشوفوا. وفرشاة المروحة لها قابلية في تحديد جميع الضربات في المناظر الطبيعية، عندها عدة أدوار في تحديد بعض الموتيف. لاحظوا التوزيع ديال اللون البرتقالي فوق اللون الأزرق والبنفسجي وتحت اللون البنفسجي، نزيد اللون الأبيض لتحت باش نبين تدرج لوني. ولاحظوا كيفاش عطاتني هاد العملية. الجبل اللي في الخلفية غندير ليه لون بنفسجي وأزرق وأسود، ونحاول ندير ليه الطلاء ديالو ونملئه عن آخره باش نبدأ عملية توزيع التفاصيل اللي فيه. وغادي نمشي تدريجيا بدون توزيع لون واحد، نحاول ندير الألوان ديال الظل ثم نوزع لون الإضاءة، خصوصا في هذه المرحلة، مرحلة السماء والخلفية ديال الجبال. شوفوا درجة لون هذا الجبل قوية شيئا ما لأنني ضيف ليه اللون الأسود. توزيع بفرشاة الأنجولو، وأنجولو يعني حجم آخر غير الحجم الأول، صغيرة شيئا ما، كنوزع بكل سلاسة وبكل سهولة. نخفف نفس الدرجة ديال اللون ونضيف اللون الأزرق مع الأبيض. لاحظوا التوزيع الآن ديال التفاصيل اللي كتكون في الجبل بضربات خفيفة، لون راه تقريبا نفس اللون اللي كاين في السماء لتحت، لأن هاد المساحة خاصها تعطي هاد اللون، ضروري هاد الانعكاس خاصو يكون بهاد اللون، لأن ألوان السماء لتحت خاصها تكون من نفس عائلة اللون اللي غيكون في تفاصيل الجبل. نبدأ في رسم البيوت، غنبدأ باللون البرتقالي وغندير دائما انعكاسات ضوئية هي الأولى نبني بها لون الظل ولون العمق. درت البرتقالي غندير البني الآن، نوزعه في المساحة ديال الظل، المساحة اللي فيها اللون البرتقالي مساحة الضوء لأنها معرضة للإضاءة كيف ما كتشوفوا، واللون البني في مساحة الظل. لذلك نحاول نقسم العمل ديالي، لون برتقالي بدرجة أخرى كنديرو في القرميد ديال البيوت باش نبني بيوت ذات قرميد وبيوت كلاسيكية، بيوت قديمة كيف ما كتشوفوا. اللون الأصفر أوكر مع الأبيض نوزعوه كذلك في المساحة اللي قريبة من الجبل اللي في الخلفية. دائما نحاول نمشي تدريجيا ونحاول راكب الألوان، يعني تركيبة ورا تركيبة، رابط ما بين العناصر ديال المنظر الطبيعي، ما نخليش فراغات حتى ننتهي من العمل وننتقل لمرحلة أخرى. هذه المساحة فيها ألوان مختلفة، لذلك خصني نعطيها حقها ونوزع كل لون على حدة. لاحظوا هاد الألوان الآن دابا كنغير منها لأن التركيبات اللونية كيف ما قلت هنا مختلفة.
درت البنفسجي والازرق والبني على الجهه اليسرى. على الجهه اليمنى درت اللون اصفر اوكر مع الابيض، ثم نبدا نوزع في الوان اخرى فيها الاخضر والبنفسجي والازرق والاصفر. وحاولوا دائما تشوفوا معايا طريقه العمل، مساحه ظل ومساحه اضاءه، باش نحدد تركيبه ديال مدينه هنا ديال البيوت الفوق غتكون في الجبل. ندير لها بعد التوزيعه الاولى ديال الوان الظل والوان العمق، من بعد نباشر التفاصيل، نحاول الرابط ما بين الالوان، يعني نداخل ونعطيها ترابط، ما نخليش الفراغات، ونخدم بكل دقه، لان هذه المساحه فيها شيء من التفاصيل. نختار فرشاه اللي تكون مناسبه لهذه التفاصيل، كيف ما كتشوفوا فرشاه الانجولو دقيقه ورقيقه. حاولوا تشوفوا اللون الزيتي هنا، اللون الزيتي غيعطيني واحد العمق في الجوانب ديال البيت. ثم نمشي للتركيبه الان ديال الجبال تحت بنفس اللون اللي درت، اللون الزيتي مع رمادي، غنبدا نوزعه في القمه ديال الجبال هنا باش يعطيني بدوره انعكاس على الجبال. وكيف ما قلت خص دائما العناصر يكون عندها ترابط في الالوان. اللون البني الان درت اللون البرتقالي مع الاحمر والاسود، وفيه شيئا من اللون الاخضر زيتي اللي فوقه كيف ما كتشوفوا. وغنبدا هنا نغير في تركيبه الالوان على حسب الانعكاسات الضوئيه، لان غتكون هنا انعكاسات قويه ومختلفه كثيرا. لاحظوا حتى البني غيرته بالدرجه ديالو، وغنجي الامام ديال الجبال وغندير واحد اللون خفيف اللي غيعطي بدوره اضاءه كيشبه اللون الاصفر اوكر تقريبا، الا ان فيه البني. هانتوما غتشوفوا العمليه الان، لاحظوا العمليه ديال التوزيع، لون اصفر مع لون بني وبرتقالي داخل في الجبال. ورغم اختلاف هذه الالوان في هذه المنطقه ديال هذه الجبال، الا انها راها عنصر واحد، اي جبال واحده فيها انعكاسات كثيره جدا. خاصني نغير طبقه اللون من مرحله الى مرحله. هنا الان بدلت اللون باضافه البنفسجي والاسود والاخضر كذلك، تركيبه يعني متنوعه. لاحظوا نحاول نلون ونوسع اللون ديالي باش نعطي مساحات للالوان. هنا غادي نضيف اللون الاسود والازرق والاخضر على نفس التركيبه ديال البني اللي درته في الجبال الاولى. ودائما العمل كنقوم به بفرشاه الانجولو. نحاول نحدد العمق الان، غنضيف اللون على الجوانب ديال هاد الالوان الاخرى باش ندير ظل وعمق وتحديدات، وندمج كيف ما شفتوا، ندخل اللون في زوايا. وهذا اللون غيعطيني التحديد الكامل ديال الشكل ديال الجبال ديالي. على الجهه اليمنى غنمشي بنفس التركيبه ديال اللون وبنفس طبقه اللون، الا انني غنغير مره اخرى باضافه البرتقالي. ولاحظوا دائما شوفوا درجات الالوان والتغيير اللوني اللي كندير من عنصر الى عنصر. حاولوا تلاحظوا هذه المساله وانتبهوا لها، وهي راه كنلعب دائما بالوان يعني معدوده، 5 الوان تقريبا، برتقالي مع بني اللي فيه الاسود والاحمر، ثم اضافه للبنفسجي والاخضر، وهكذا. نمشي للعمق ديال الجبال الفوق، نبدا ندير فيه رتوشات، ثم نوزع لون البحيره، لون ازرق فيه البنفسجي والازرق كيف ما كتشوفوا والابيض. شوفوا درجه اللون وقوه هذا اللون وكيفاش غيعطيني جمال في المنظر، وغيشكل لي البحيره بشكل رائع. كذلك على المساحات ديال الصخور لتحت نفس اللون. الان غنبدا نخفف في اللون باضافه الابيض، نفس الطبقه ديال اللون غنخففها ونديرها في المساحات اللي في الخلفيه اللي بقات تحت خط الافق كيف ما كتشوفوا. لون هنا خففته كما ترون، ولاحظوا معايا وركزوا معايا في كل ضربه وفي كل جزء من اجزاء هذا المنظر الطبيعي، لان الانتباه هو اللي كيخلي الدرس مشوق وكيخلي المعلومات ترسخ ذهنيا. غنبدا جاي تدريجيا حتى الرابط ما بين اللون الفوق واللون التحت.
وعملية الإدماج راها خفيفة بطبيعة الحال. أحيانا كنسرع باش ما ينشفش لي اللون ويتدمج لي اللون اللي درت الأخير مع اللون اللي درت الأول. هاد العملية كنحاول ما أمكن باش نديرها، ولكن في حالة ما إلا ما تدمجوش الألوان بحال هاد الحالة كنحاول نعاود نكرر اللون مرة أخرى ونديرهم يعني حدا بعضهم البعض كيف ما في هذه الحالة. لاحظوا دمجوا لي الألوان الآن بسهولة لأنني سرعت العملية ديال الإدماج. اللون تيركواز هنا على الجهة اليسرى لتحت، هذا اللون تقريبا اللي درت ديال الأزرق نضيف ليه اللون الأخضر والأبيض كيعطيني هذا اللون التيركواز الرائع، ونضيف ليه اللون الأسود بدوره باش ندير ظل. نفس التركيبة نضيف لها اللون الأسود. راه دائما نفس العائلة ديال الألوان، ما تمشيوش بعيد في هذه المسألة ديال إدماج الألوان. نفس التركيبة، إضافات خفيفة فقط يكفي نعرف نتعامل مع اللون، لأن باش نغير اللون ما نفكرش في لون آخر. راه نفس الألوان كنديرها باش نغير طبقة اللون إلى تغيير خفيف. بحال التيركواز راني ضفت ليه لون أخضر على التركيبة الأولى ديال الأزرق والأبيض. هنا هذا اللون اللي كتشوفوا فيه الظل أسود، راه الأخضر مع الأزرق وضفت ليه الأسود. غنحدد الجبال والزوايا اللي بقى فيهم اللون مشتت، ثم نبدا الآن في التركيبة ديال العناصر ديال التفاصيل. غندير أشجار هنا باللون الأخضر والأسود، ولاحظوا توزيعة الأشجار اللي غنبدا نوزع الآن. نمشي للزوايا اللي غيكون فيهم هاد الشجر موزع. لاحظوا هنا حشائش فيها أشجار كذلك غندخلها في عمق الجبال. التركيبة اللونية فيها الأسود والأخضر فقط، وأحيانا نقدر نغير نضيف لها الأزرق، لأن حركة الانعكاس دائما كتبغي تغيير ديال اللون. هنا تركيبة لونية واحدة كيف ما قلت، وغادي نضيف لها اللون الأزرق. ولاحظوا توزيع ديال اللون الأسود والأخضر في المساحات ديال الجبال بطريقة يعني محتاطة. نحاول نحتاط باش نحط الألوان نوزعها بدقة وتحدد لي الشكل اللي بغيت، ماشي نوزع بعشوائية. لاحظوا الفوق غنخلي فراغ ما بين الجبال وتحت هاد البيوت باش ندير كذلك حشائش وأشجار في الصخور وفي الجبال اللي في الخلفية كذلك الفوق. المهم نحاول ندير تركيبة ديال الأشجار اللونية رائعة باش ننسق المنظر الطبيعي ديالي وما يكونش عندي فيه الأخطاء. نحاول دائما بنفس التركيبة. الآن غنبدأ نوزع باللون البني بعد الرتوشات وبعد الخطوط فيها نوافذ وأبواب في هذه البيوت بفرشاة لسان الطير. نحدد دائما بلون عمق فيه اللون البني أحيانا واللون أسود وأزرق وأخضر على حسب الانعكاس. المساحات اللي فيها اللون الأصفر درت البني، المساحات اللي فيها اللون أزرق وبنفسجي كندير الأزرق والأسود باش ندير عمق. وبعد التفاصيل ندخلها بهذه الفرشاة. لاحظوا اللون الزيتي غنبدا نوزعو حتى هو في المساحات، نعطيه ظل وانعكاس في زوايا. لاحظوا كيفاش كنبدا نعمق في المنظر ونعطيه الحياة، تبدا تبان فيه الحركة ويبان فيه اللون وتحديدات اللون. ضروري في الأول راه كيف ما شفتوا كنبني يعني الألوان اللي غادي تكون هي الأساس فيها الظل والضوء كيف ما شفتوا، ثم هاد الرتوشات وهاد العناصر وهاد التفاصيل اللي كتشوفوا فيها الآن هي اللي كتبدا تعطيني في تركيبة ديال المنظر الطبيعي ودقة التفاصيل وعمق كل ضربة من الضربات اللي كتشوفوا. نحاول نضيف ألوان اللي كتنتمي لنفس الطبقات ديال الألوان. بالجهة اليمنى اللون الأصفر كنحاول نضيف ليه اللون بني وما شابهه يعني البرتقالي واللي عنده صلة باللون. الجهة اليسرى اللي فيها اللون الأزرق والبنفسجي والأسود نضيف لها الأسود والأزرق وهكذا. المهم هذه الرتوشات كلها كنحاول ننتبه لتركيبة اللون مع دائما الحفاظ على يعني تكملة التركيبة ديال الأشجار اللي كاينة في المنظر.
نحاول الرابط ما بين هاد الاشجار. لاحظوا كيفاش كنحاول الرابط باش نحاول نجر المنظر الطبيعي الى التماسك ويترابط اللون وتدخل العناصر في بعضها البعض. ثم كتشوفوا كيفاش نحاول الرابط ما بين الالوان. الان غنبدا ندير في الاضاءه ديالي في المساحات اللي فيها الاضاءه باللون الاصفر والابيض، ندخله في الزوايا اللي فيها الانعكاس الضوئي بفرشاة الانجلو. دائما ندير خطوط، مربعات، ضربات، وهكذا. لاحظوا هاد الرتوشات اللي كتعطيني بعض التفاصيل اللي غتبدا تحدد ليا في المنظر الطبيعي ديالي. دائما نحاول ندير العمليات ونكرر باش نصحح كل جزء من الاجزاء ديال هذا المنظر. غنبدا نعطي اضاءه للجبال والصخور على الجهه اليمنى باللون الاصفر اوكر والابيض. لاحظوا العمليه ديال توزيع هاد الاضاءه بخفه وبرشاقه على الجهه اليمنى كما قلت باش نعطي انعكاس ضوئي غيبدا يحدد ليا في هاد الجبال الصخريه. لاحظوا الجزء الاول ديال الجبل درت لي اضاءه، كذلك الجزء الثاني، الجزء الثالث. الان الاضاءه نبدا بها هي الاولى باش نحدد العناصر الاخرى اللي غادا تعطيني التكمله ديال المنظر. نحاول نكرر العمليه ديال توزيع الاضاءه باش نحظى بهاد الموتيف وهاد التفاصيل وتبدا تبان ليا العناصر ديالي. لاحظوا التوزيع وطريقه التوزيع وحركه الفرشاه. دائما هاد المساله انبه عليها في الدرس. حاولوا تشوفوا حركه الفرشاه بالضبط ونوع الفرشاه، لان النوع مهم والحركه مهمه في استيعاب كل معلومه من معلومات هذا الدرس. نوزع لون زيتي كذلك باضافه الاصفر الفوق باش يعطيني انعكاس ديال الخضره اللي كاينه تما والاشجار اللي غتكون لون زيتي. لاحظوا باضافه الاصفر اوكر نوزعوا. لاحظوا عمليه التوزيع يعني خفيفه، كنحط بالفرشاه اللون فقط باش تبان من البعد بانها راه لسعه ضوئيه. هنا اللون الاصفر كذلك الحامضي مع البرتقالي كنوزعوا مع اضافه خفيفه للبني في المساحات. لاحظوا مني بديت كنوزعوا كيفاش بدات الاضاءه كتبان تدريجيا. كذلك العمق ديال اللون الاخضر والاسود نضيفه في المساحات اللي فيها الاخضر والاسود. نبدا نداخل كيف ما قلت والرابط ما بين الالوان باش ندير تماسك في المنظر الطبيعي، وتدريجيا كتشوفوا يعني مراحل تماسك المنظر. في الاول راني كندير لون مشتت وكنماسكو بهذه التركيبه اللونيه، كندير عمق، ندير تحديدات، نحاول ندخل الوان ديال الاضاءه. الان غنوزع اللون الاخضر على المساحات اللي فيهم اللون اسود واخضر باش نعطي اضاءه تبين لي حتى شكل الاشجار في هذا المنظر الطبيعي. وهذه التوزيعه بدورها راه غتلعب واحد الاهميه في تماسك هذا المنظر. لاحظوا مني غادي نكمل التوزيعه ديال اللون الاخضر في المنظر كيفاش غيولي المنظر غيتغير تماما بهذه الضربات الاخيره اللي غتبين لي شكل الاشجار في المنظر. في الاول كانت كتبان كانها بقع ديال الصباغه، الان غادا تبدا تبان الدور ديالها والشكل ديالها في المنظر والوضعيه بالضبط في هذا المنظر الطبيعي. نضيف عمق ديال اللون باضافه الاسود مره اخرى من الجوانب، ونعطي كذلك اللون الزيتي مره اخرى مع اللون الاخضر. المهم هذه التركيبه ديال اللون الاخضر خاصني نحاول ننهيها ونعطيها المساحه المقبوله في هذا المنظر. لاحظوا كيفاش بدات كتبان معالم المنظر الطبيعي بهذه الاضافات. دائما فرشاة الانجلو نضيف اللون الابيض على الاصفر والاخضر. الان غنضيف اللون بني الان باش نبدا نحدد في عمق في الصخور والجبال. لاحظوا كيفاش كنبدا ندخل في اللون باش نبدا نحدد حتى المعالم ديال الجبال، التركيبه ديالها في هذا المنظر تبدا تعطيني في العمق وتبدا تعطيني في القوه اللونيه اللي غتشكل لي
الشكل ديال الصخور والجبال الصخرية. لتحت كذلك كنضيف اللون البني، إدماجة خفيفة بالأصبع باش نحدد هاد التركيبة. كيف ما قلت دائما بنفس العملية، كندير البني وندمج بالأصبع. الآن غادي ندير إضاءة غتكون شاملة لهذا المنظر، لون بنفسجي وأزرق غندخلو في هاد التركيبة اللونية، غيعطي واحد اللسعة ضوئية جات من جراء الإضاءة اللي كاينة في المنظر. ثم نضيف عمق باللون البني مرة أخرى تحت الجبال، نقطة التقاء الجبال أو الصخور مع المياه، واللون الأسود والبني مرة أخرى. نزيدو عمق في الجبال ونحدد ليه المساحات باش يعطيني الشكل العام. نمشي للجهة اليمنى بنفس اللون، يعني الأسود والأحمر بني قوي، نحدد هاد الشكل ديال الجبال اللي في الجهة اليمنى. لاحظوا كيفاش غتعطيني هاد التركيبة اللونية، وهاد التوزيع اللوني غيحدد لي المعالم ديال هاد الجبال اللي في الجهة اليمنى، الشكل ديالها والانعكاس الضوئي اللي فيها ودرجة اللون اللي غتكون فيه. غنضيف اللون الأحمر على اللون الأسود اللي درت. لاحظوا كيفاش تغير اللون، وغنوزعو في المساحات اللي درت باش ندير واحد درجة أخرى ديال اللون. لاحظوا تركيبة لونية سهلة جميلة بسيطة ما فيهاش تعقيدات، كتعطيني شكل رائع ديال الخلفية ديال الجبال. ثم نوزع الأشجار باللون الأسود والأخضر مرة أخرى بفرشاة الأنجولو. لاحظوا طريقة التوزيع ديال الأشجار، أشجار مائلة على الجهة اليمنى، غادي نحاول نبني لها جذوع على الجوانب. غادي نوزع اللون مرة أخرى الأخضر على الجهة اليمنى باش نزيد عمق، لأنني أرسم وألاحظ، وهذه الملاحظات هي اللي كتعطي هذه النتيجة ديال هذه الضربات. غندير اللون الأخضر من الفوق نوزعه، ونضيف ليه اللون الأبيض والأصفر كذلك باش نعطيه إضاءة أخرى خفيفة على الجوانب. لاحظوا غنهي بها هاد التركيبة. ثم نوزع إضاءة في الصخور تحت باللون الأصفر أوكر. ولاحظوا طريقة التوزيع بفرشاة الأنجولو، تحديدات ديال الإضاءة في هاد الصخور وهاد الجبال الصخرية غتعطيني كذلك دفعة لهاد الجهة من المنظر. لاحظوا الإضاءة كيفاش عطات بضربات خفيفة بطرف الفرشاة. لتحت غندير الأسود والبني باش نحدد الدقة ديال الجبال على الجهة اليمنى. ندير جذوع باللون الأسود والبني. لاحظوا الجذوع الرقيقة بفرشاة لسان الطير على الأشجار، نحددها باش تزيد تماسك لهذا المنظر. وكل ما درت كيف ما قلت ضربات كنعطي إضافة للمنظر، وكنغير من جمال المنظر بكل ضربة، لأن ضربات الرسم دائما تعطي قيمة لهذه المناظر الطبيعية، وكل لمسة عندها دور في التركيبة وفي تغيير التركيبة ديال المنظر الطبيعي. غنوزع الآن اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض على شاطئ هاد البحيرة كيف ما كتشوفوا باش ندير انعكاس ضوئي. ونبدا نوزع اللون الأبيض كيف ما كتشوفوا، ضروري دمجت معاه اللون البنفسجي والأزرق خفيف. نبدا نوزعو على الجوانب باش ندير إضاءة ونعطي حركة للمياه باللون الأبيض. لاحظوا بفرشاة الأنجولو دائما كنضرب بضربات أفقية وبخطفات باش ندير دائما الحركة ديال المياه بهذه ضربة غتكون خفيفة وخاطفة باش تعطيني الموتيف كيف ما كتشوفوا. لاحظوا اللون الأبيض على الجوانب. ثم الآن غنضيف اللون الأزرق على الأبيض باش ندير درجة أخرى في المياه، انعكاس آخر غيبان في المياه بهذه الضربات. لاحظوا على الجهة اليمنى كذلك لتحت في الجبال على نقطة التقاء الجبال
وسفح الجبال مع البحيرة. نوزع كذلك في الخلفية هاد الدرجة ديال اللون، وندير بعض الانعكاسات وبعض الرتوشات. غتكون هي المرحلة الأخيرة في هذا المنظر الطبيعي. كنتمنى من الله تكونوا خديتوا المفيد في هذا الدرس واستوعبتوا بعض التقنيات الجديدة وعجبكم المنظر الطبيعي. كنجدد شكري لأحبابي المتواصلين معي في هذه القناة والداعمين من قريب أو من بعيد لقناة مصدق رسم، وكنتمنى من الله يزيد التفاعل في هذه القناة باش تستمر ويستمروا الدروس المفيدة. ما تنساوش اشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.